السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول شيء سنبدأ به الحلقة هو خبر منصة باينانس على أنها ستقوم بحذف 4 عملات. لذلك سنتحدث أولا على أمر مهم جدا، هو العملات المنخفضة. مثلا عندما أرى عملة منخفضة ب50%، 40% منخفضة في ظرف وجيز، يعني تقريبا في ساعة أو 4 ساعات العملة فقدت أكثر من 30 أو 60% من قيمتها، هناك من تصل إلى أكثر من 200%. فأول شيء لا يجب علي أن أشتري العملة في ذلك الوقت. أول شيء يجب علي أن أبحث ما السبب وراء انخفاض العملة. عندما يكون الانخفاض بشكل قوي ضروري أن أرى ما سبب وما الخبر الذي أثر على العملة. هل وقع اختراق؟ مثلا إذا كانت العملة تشتغل الديفاي، إذا وقع لها اختراق كبير فهذا سيجعل العملة تنخفض بشكل كبير وستواصل انخفاضها أكثر من الثمن التي اشتريت فيه أنت. لذلك مثلا هناك من سألني على بعض العملات مثل عملة DLT سنجدها منخفضة بأكثر من 30%. عملة GFT هي الأخرى سنراها منخفضة على باينانس، سنرى عملة GFT إلى أي حد انخفضت. لاحظ معي منخفضة ب38%. وعندما قامت بعمل هذه الشمعة الكبيرة الحمراء لم تسترجع قوتها لأن الخبر هو خبر سلبي بشكل كبير. باينانس ستقوم بحذف 4 عملات من بينهم سكاي، عملة بوا. ذلك عندما ترى عملة منخفضة أول شيء أرى ما سبب وراء نزول العملة. عندما أجد أن ليس هناك أي خبر سلبي أو أي شيء، العملة لوحدها انخفضت، ففي ذلك الوقت أعلم أن هناك حركة من صناع السوق فيوتشر من باينانس لديها كمية كبيرة من تلك العملة، ورأت أن الكثير في الفيوتشر أعطى لها لونج، أعطى لها صعود، ستقوم بعمل العكس، ممكن أن تفقد أكثر من 30 أو 40% من قيمتها، ولكن وتعود الشمعة الثانية تعاود الصعود وكأن شيئا لم يقع، كما يحصل دائما في البيتكوين. يتم ضرب الصفقات، نرى هذا الشكل تقريبا كل يومان. فأول شيء أبحث في الخبر، إذا وجدت مثلا مثل هذا الخبر لن أشتريها بتاتا، لأن العملة ستخرج من أكبر سوق للعملات الرقمية هي منصة باينانس. وهناك بعض الأمور التي لا يعلمها الكثير. هناك شروط فرضتها منصة باينانس لدخول أي عملة. أول شيء تدفع التأمينات، ثاني شيء يجب عليها أسبوعيا أن تعطي ما فعلوا هذا الأسبوع. مثلا فريق العملة في نهاية الأسبوع ضروري أن يضعوا أن يدفعوا للمنصة، ليس يدفعوا لهم مال بل يعطوهم ماذا فعلوا في خلال هذا الأسبوع، ويروا هل المشروع يواصل الاشتغال أم فقط عملة دخلت في المرة الأولى للباينانس وتريد فقط أن تبيع التوكن الخاص بها بدون فائدة، بدون تقديم أي شيء لهذا المجال. فضروري من تقرير أسبوعي تعطيه كل العملات لمنصة باينانس، وهذا ما يجعلني أحب منصة باينانس بشكل كبير، لأنها متابعة لكل المشاريع الموجودة على منصتها. بهذا تعطي ثقة كبيرة للمستثمرين. الشق الآخر، هناك بعض العملات التي تشتغل الديفاي تخترق. عندما تخترق تلك العملات لا تنخفض ب30 أو 40، بل تنخفض 500%، 600%. هناك بعض العملات كان سعرها أكثر من $500 وانخفضت في يوم واحد إلى $1 إلى $10. ماذا حصل لها؟ وقع لها اختراق وتم سرقة الكثير من الأموال. في ذلك الوقت تنخفض العملة وتنهار بشكل كبير. هذا يحدث في عملات الديفاي وعملات البلاي تو ايرن يحدث لها. لذلك إذا أردت الاستثمار في أي عملة بلاي تو ايرن ابحث في مشروعها بشكل جيد، وحاول أن تعرف أن العملة لديها شراكات مع عملات تفحص كود البلوك تشين الخاصة بها. هناك عملات كثيرة تفعل مثل هذا الأمر. المهم فقط أردنا أن نتحدث على بعض الأمور المهمة في أول الحلقة، وسنراجع بعض العملات التي طرحت لي كثيرا في التعاليق.
عملة إيكاش، عملة سيا كوين، عملة ريف، عملة بيتورنت، عملة السي في سي، ستيلر، زيليكا والأثريوم كلاسيك. أول شيء سنأخذ إطلالة لأسعار البيتكوين دائما نراه في حركات كما كنا قد تحدثنا في آخر حلقة على حركة صناع السوق وحركة تخويفية. أهم شيء هو عدم البيع بالخسارة، ويعني حاول أن تتحكم في نفسيتك. فمع الفيوتشر والمارجين الأمر اختلف بشكل كبير بين سنة 2017 وسنة 2021. يعني حتى عندما صعد وعاد البيتكوين إلى 62 ألف دولار كانت شمعة أخرى انخفض فيها سعر البيتكوين ل 57 ألف دولار ثم عاد للارتفاع في شمعة واحدة. لاحظ معي هنا تم ضرب صفقات الفيوتشر وعاد البيتكوين للارتفاع وكأن شيئا لم يقع. بخصوص العملات البديلة لا زلت مستثمر في العملات البديلة ب 25%، و25% هي تشكل رصيد محترم بشكل كبير. لا زلت أنتظر حتى تنخفض نسبة هيمنة البيتكوين. أقصى شيء أعطينا هو تقريبا 36%، وعندما تنخفض النسبة حتى لل40% نرى ارتفاع لنسبة هيمنة البيتكوين الآن تقريبا في 44%. ستكون انتعاشة في العملات البديلة. آنذاك حاولوا أن تشتغلوا على المدى القصير. هناك من اشترى عملة شيبا وصعدت، فعندما صعدت هذا الصعود الكبير ماذا تنتظر؟ بيع وادخل إلى عملة أخرى. وهناك من يسأل هل أشتري عملة شيبا الآن؟ لا أنصحك بشراء أي عملة مرتفعة في ظرف 3 أيام أو ظرف 4 أيام. هناك الكثير من الأمور ستجعل العملة تنخفض. هناك مستثمرين كثر اشتروا في أسعار قليلة. هذه الفترة هي فترة ترويجية للعملة. عملة شيبا الكل يتحدث على شيبا، اشتروا شيبا $1، نصف دولار، 10 سنت، كل شخص يتحدث على رقم، كما حصل لعملة الدوغ عندما اشتراها الكل تقريبا في أسعار 70 سنت والعملة انخفضت. بخصوص مشروع الشيبا ليس بالمشروع القوي أو المشروع الخرافي، مشروع يعني لا بأس به. الذي جعل عملة الشيبا تأخذ هذه الشعبية هو مجتمع الشيبا. هناك الكثير من المستثمرين في عملة الشيبا، وهي الأولى حاليا من ناحية الشعبية ومن ناحية البحث على العملة. يعني مثل هذه الأمور تكون فترة وتذهب. أما مشروع العملة بحثت في مشروع العملة، مشروع بالنسبة لي مشروع عادي، ليس هناك شيء أعطت تكنولوجيا جديدة لهذا المجال. العملة لديها منصات ديفاي، سواب، تقدم لك الخدمات التي تقدمها باقي العملات الأخرى. لحدود هذه الساعة ليس لديهم بلوكتشين خاصة بهم، لم يأتوا بأي تقنية جديدة، فقط لكي نعطي لكل حق حقه ونتحدث على كل الأمور الخاصة بالعملات. هناك بعض العملات التي نرى مشاريعها قوية ولم ترتفع، وهناك العكس، هناك ما لديها مشروع قوي وارتفعت. ففي مجال العملات الرقمية صناع السوق لا يمكنهم أن يعطوك كل شيء منطقي، ضروري أن يعطوك بعض الأشياء الغير منطقية لكي يتشتت تفكيرك وتحاول ألا تشتغل بالمنطقية. فهذا المجال تقريبا أقول لك 80% منطقي و20% تبقى للمفاجأة. بعض الأشياء تعطيك شك في نفسك. المهم بخصوص حالة السوق حالة جيدة. نتحدث على أول العملات هي عملة سيا كوين. العملة من العملات الكلاسيكية تحدثت عليها أكثر من مرة. لاحظت الكثير يعطيني عملات سعرها رخيص لكي يشتري منها كميات كبيرة. سعرها الحالي 0.01. الماركت كاب الخاصة بالعملة 900 مليون دولار. فوليوم يومي لا بأس به 45 مليون دولار. ما يروج من العملة 49 مليار. توتال سبلاي هو 49 مليار. بخصوص الماكس سبلاي هو غير محدود، يعني لا نهائي. هذا من العيوب الموجودة في بعض العملات، على أن العملة عددها لا نهائي، ولو أن العملة تعد عملة السيا كوين من العملات الكلاسيكية والتي لديها البروف اوف وورك. العملة المشروع الأساسي لها والتي أتت به لهذا المجال هو الكلاودين، تخزين
البيانات على البلوك تشين، استغلال البلوك تشين لهذه الميزة. لديهم منصة خاصة بهم. مشروع السيا كوين مشروع عادي، أعطيه تقريبا 5.5/10. ليس هناك شيء يلفت النظر لهذا المشروع. هناك أتت مشاريع أفضل بكثير تشتغل الكلاودين، مثل الفايل كوين، مثل الأنكر، العملة التي كان سعرها 0.3 الآن وصلت لأكثر من 10 سنت عملة الأنكر. كذلك سنتحدث عليها في هذا الفيديو. موجود على أكبر المنصات سيا كوين، مشروع عادي جدا، 5.5/10. نرى أقصى مبلغ وصلت إليه وأقل مبلغ انخفضت إليه عملة السيا كوين منذ 6 سنوات. سنة 2015 كان سعرها 0.4 وصلت سنة 2018 ل11 سنت، والآن في أسعار 0.01. مشروع عادي جدا، من العملات التي لم تطور في مشروعها، وأتت عملات مؤخرا وسبقتها بشكل كبير. ننتقل لثاني العملات، عملة الإيكاش. سعرها الحالي 0.3 الماركت كاب الخاصة بالعملة 3.4 مليار دولار. فوليوم يومي محترم 83 مليون دولار. ما يروج من العملة يشكل لنا 90%، 18 تريليون وحدة عملة إيكاش. توتال سبلاي هو 18 تريليون، والماكس سبلاي هو 21 تريليون وحدة عملة إيكاش. موجودة على أكبر المنصات، من بينهم منصة باينانس وباقي المنصات المعروفة الأخرى. في هذه الظرفية رأينا العملات التي سعرها 0.3 ترتفع وتكون لهم شعبية كبيرة. السبب راجع نفسية المستثمر، يريد أن يشتري عملة تعطيه عدد كبير من العملات أو من التوكنات، ويبدأ بعملية حسابية، إذا وصلت إلى كذا ستصبح معي كذا. هذا أمر معروف والكل يذهب وراء هذه العملات. الأول تايم لو، أقل سعر انخفضت إليه، هو سعر 0.4 أقصى مبلغ وصلت إليه سعر 0.338 حاليا في أسعار 0.3 ما هو مشروع عملة الإيكاش؟ عملة الإيكاش هو مشروع بلوك تشين. أتت هذه العملة لكي تعطينا منتج جديد من نوعية مختلفة من البلوك تشين. العملة لديها البروف اوف وورك والبروف اوف ستيك. هناك من العملات التي تعدن وتدخل ستيكين. مثل هذه العملات يكون لديها نظامين، يعني البروف اوف وورك والبروف اوف ستيك. البروف اوف وورك هو التعدين الأول الذي يحتاج جهاز تعدين، والثاني هو ستيكين. البروف اوف ستيك أن تكون مؤكد بشرائك للعملة وعمل لها ستيكين. العملة لديها النظامين. العملة تشتغل حتى الكلاودين، يعني استغلال البلوك تشين لتخزين البيانات. العملة تشتغل حتى البيج داتا، لديها الكثير من الأمور تشتغل عليها، لأنها هذا المشروع يشتغل بلوك تشين بشكل عام ويعطي تكنولوجيا جديدة لهذا المجال. فمشروع الإيكاش مشروع تقريبا لا بأس به، إلى حدود الجيد، نعطيها تقريبا 6.5 إلى حدود 7/10 مشروع الإيكاش. كل مرة نحاول أن نبحث في مشروع العملة ونعطي رأينا على المشروع. فبخصوص العملة مشروع تقريبا نعطيه كأقصى شيء 7/10، مشروع مقبول، مشروع جيد، مشروع الإيكاش. ننتقل لثالث العملات، عملة البيتورنت. سعرها الحالي 0.3. الماركت كاب الخاصة بالعملة 2.5 مليار. فوليوم يومي محترم 1.2 مليار. ما يروج من العملة 659 مليار، وتوتال سبلاي 990 مليار وحدة عملة بيتورنت. موجود على أكبر المنصات، من بينهم منصة باينانس وباقي المنصات المعروفة الأخرى. بخصوص أمر أريد أن أشير إليه، عندما ترتفع العملات التي سعرها رخيص ترتفع جماعة. مثلا عندما ترتفع شيبا ارتفعت بعدها عملة دوك، كذلك ترتفع العملات الأخرى مثل بيتورنت، الدانت، الإيكاش، ولكن لا ترتفع مثل ما ارتفعت الشيبا، ولكن تظهر الإيجابية هي الأخرى. لم أعرف هذا السبب، ولكن لاحظت هذه الأمور. بعض العملات ترتفع كجماعة. هناك العملات التي يكون تداول عليها فقط بالبيتكوين ترتفع جماعة.
هناك العملات التي تشتغل ديفاي ترتفع جماعة. هناك العملات التي تشتغل للبايننس سمارت تشين تابعة للبايننس ترتفع جماعة. بيتورنت راجعتها أكثر من مرة، مشروع جيد، مشروع العملة أعطيها 7.5/10 مشروع البيتورنت. لكي لا نطيل في هذه الحلقة، هناك عملات كثيرة سنحاول أن نتركهم للحلقات القادمة. فتحدثنا على بيتورنت، تحدثنا على سياكوين، تحدثنا على الإيكاش، عملة ريف، عملة ستيلر، زيليكا، إثريوم كلاسيك سنتحدث عليهم في الحلقة القادمة. ولكن سنتحدث على عملة CVC. سعرها الحالي 0.45. الماركت كاب الخاصة بالعملة 306 مليون دولار. فوليوم يومي محترم 59 مليون دولار. ما يروج من العملة 670 مليون. توتال سبلاي هو 1 مليار. موجود على أكبر المنصات من بينهم منصة بايننس. نرى أقصى مبلغ وصلت إليه العملة هو سعر 1.66، وأقل سعر بدأت به أو انخفضت إليه يعني سنة 2020 في إعلان الولايات المتحدة الأمريكية حالة الطوارئ، انخفضت لأسعار 0.01 حاليا في أسعار 45 سنت. ما هو مشروع العملة؟ مشروع العملة تريد أن تؤمن لكل شخص في هذه الكرة الأرضية الوثائق الخاصة به، وتعطيه سهولة للوصول لكل المعلومات المتعلقة به، سواء مثلا دبلومات، تقريبا مثل مشروع الكاي، بطاقة الهوية، جواز السفر الخاص ببعض الشهادات التي حصلت عليها. هذه المشروع، هذه العملة تريد أن كل هذه المعلومات أن تضعها في البلوك تشين بكود خاص بك أنت فقط، لا يمكن لأحد الوصول إليه وبدون أن يتم التعديل فيه. هذا أمر جيد. مثل هذه العملات تشتغل على مثل هذه الأمور، لأننا تقريبا العالم أصبح كله رقمي. كل الآن أصبح يستخدم الإنترنت. حتى الوثائق الخاصة بنا ستتغير مستقبلا. كل هذه الأمور ستصبح رقمية. فمن المشاريع الجيدة مشروع CVC، مشروع المستقبل نقول. نعطيها 7/10 CVC وننهي الحلقة هنا. لا تبخلوا علينا بتعاليقكم ولايكاتكم. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.